واحدة من أسوأ الكوارث الطبيعية وربما البشرية التي يمكن أن تصيب الناس إنها المجاعات التي ما إن تضرب بلدا ما حتى تهدد الملايين من سكانه بالموت وتفقد البشر آدميتهم، فيرتكبون كل الموبقات للحصول على ما يسد رمقهم، حتى لو وصل الأمر إلى أكل بعضهم أو حتى نبش القبور للتقوت على عظام الموتى البالية. قد ترى الأمر مبالغة، أليس كذلك؟ لكن هذا بالفعل ما يفعله الجوع بالإنسان، فيفقد صوابه ويفعل أي شيء وكل شيء لأجل أن يبقى حياً، وهو ما أثبته لنا التاريخ خلال المجاعات التي أصابت بعض البلدان المنكوبة على مدار التاريخ. في فيلمنا الوثائقي هذا سنستعرض معكم أسوأ المجاعات التي ضربت العالم وخلفت وراءها ملايين القتلى، مسلطين الضوء على أسباب تلك المآسي التي تصيب البشرية من وقت لآخر. ابقوا معنا للنهاية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. عند الحديث عن أسباب المجاعات، فنرى أن لها أسباباً طبيعية تتمثل في الجفاف وشح المياه وضعف البنية التحتية الزراعية، أو الفيضانات التي تدمر المحاصيل الزراعية، وربما تفشي الحشرات أو الأمراض التي تصيب النباتات، إلى جانب التغير المناخي والبرودة الشديدة مما يتسبب في تقصير موسم النمو. لكن كل تلك الأسباب تأتي في المرتبة الثانية بعد البشر. أجل، هذا صحيح، فالأطماع البشرية غالباً ما تقف وراء تلك المأساة التي تقتل عشرات الآلاف من الأبرياء وربما الملايين، ويأتي على رأس تلك الأسباب الحروب والصراعات المسلحة التي تدمر المحاصيل الزراعية إما عن قصد أو نتيجة للقتال الدائر. الأسوأ من ذلك أنه قد يتم قطع خطوط الإمداد والطرق للحيلولة دون وصول الطعام، بل وربما يتم منعه من التوزيع من قبل المتحاربين. أيضاً من بين الأسباب البشرية التي تتسبب في المجاعات الاستبداد والقرارات السياسية الخاطئة، بل وربما التجويع القسري للأبرياء لأسباب سياسية. والآن إليك أسوأ المجاعات التي شهدها العالم. المجاعة الصينية الكبرى عام 1959 واحدة من أسوأ المجاعات التي أصابت الملايين من الناس، والتي وقعت في الفترة ما بين ربيع عام 1959 إلى نهاية عام 1961، بل هي أسوأ المجاعات التي شهدتها البشرية على الإطلاق. ففي تلك المجاعة المروعة قتل ما بين 20 و30 مليون إنسان، وقيل أن عدد الضحايا يتجاوز 50 مليون صيني. فإلى جانب الفيضانات التي ضربت البلاد عام 1959 تبعتها موجة جفاف واسعة عام 1960. كان السبب الرئيسي في تلك المجاعة هو القرارات السياسية الخاطئة وغير المسؤولة التي اتخذها الساسة الشيوعيون عندما قرروا إجبار الفلاحين على التخلي عن الزراعة وإرسالهم إلى المصانع لإنتاج المعادن، ساعين بذلك إلى تحويل الصين من دولة زراعية إلى دولة صناعية، وذلك ضمن مشروع أطلق عليه اسم القفزة الكبرى إلى الأمام. وكان السبب في ذلك هو رغبة الصين في اللحاق بركب الأمم المتقدمة، حتى لو عنى ذلك أن يدفع الشعب ثمن تلك القرارات المتهورة. المجاعة الصينية عام 1907. موعدنا الآن أيضاً مع مجاعة صينية جديدة وقعت عام 1907 وأودت بحياة 25 مليون صيني. كان السبب فيها هذه المرة هو عاصفة هائلة وأمطار غزيرة ضربت شرق الصين، فغمرت المياه 40,000 ميل مربع من الأراضي الزراعية الخصبة، مدمرة كل المحاصيل في المنطقة. وإلى جانب ضحايا الجوع المؤلم، كان هناك ضحايا من نوع آخر في تلك المأساة، وهم ضحايا أعمال الشغب التي كانت تحدث يوميا بسبب الغذاء، فتدخلت القوة العسكرية لقمع أعمال الشغب تلك بالقتل. مجاعة تشاليسا عام 1783. تلك المجاعة وقعت في شبه القارة الهندية عام 1783، وكان السبب فيها هو ثوران بركان من 130 حفرة بركانية مليئة بالمياه الجوفية في أيسلندا، والذي استمر 8 أشهر كاملة. ومع الغازات البركانية المحملة بغاز ثاني أكسيد الكبريت، أدى ذلك إلى تشبع الغلاف الجوي بتلك الغازات ليصاب المناخ بالجفاف، ومن ثم انخفاض هطول الأمطار، الأمر الذي أدى إلى تدمير مساحات شاسعة من
المحاصيل الزراعية ونفوق أعداد كبيرة من الماشية. أما عن البشر فيقال أن عدد الضحايا بلغ 11 مليون إنسان لقوا مصرعهم جراء تلك المجاعة. المجاعة السوفيتية عام 1932. مجاعة أخرى مروعة وقعت بين عام 1932 وعام 1933. كان السبب وراءها هو الاستبداد والسياسات القهرية أيضاً، فقد قام زعيم الاتحاد السوفيتي آنذاك جوزيف ستالين بإنشاء نظام جديد للأراضي الزراعية. ذلك النظام اعتمد على إلغاء ملكية كبار المزارعين لأراضيهم، إلى جانب إجبار الفلاحين على العمل في مزارع جماعية التي تديرها الدولة. بل وذهب ستالين أبعد من ذلك، ففي سبيل تحقيق سياسته الجديدة شرع ستالين في تدمير المزارع الخاصة بالفلاحين والمخزون والمحاصيل، واستولى على أراضيهم بالقوة، الأمر الذي أغضب الفلاحين فاعترضوا على تلك السياسات غير المسؤولة. ولم يرق اعتراضهم للديكتاتور الذي أصدر قراراً صارماً يقضي برفع نظام كميات الحبوب التي يجب أن يسلمها الفلاحون للحكومة إلى مستويات تعجيزية، ومن يعارض يعتقل أو يهدم منزله. وبالرغم من وسائله القمعية الرهيبة، إلا أن الفلاحين قرروا الاعتراض على هذا الأمر بطريقتهم من خلال إخفاء محاصيلهم للاستهلاك الفردي. لكن عيون ستالين المنتشرة في كل مكان أبلغته بما فعل الفلاحون، الأمر الذي أثار غضب الدكتاتور، فاتخذ قراراً جنونياً، ألا وهو تدمير أي محاصيل مخفية يمكن العثور عليها، وذلك في واحدة من أسوأ وسائل الإبادة عن طريق التجويع. وقد أدى ذلك إلى وفاة ما بين 3 ملايين إلى 7 ملايين إنسان جراء تلك المجاعة، ويقال أن عدد الضحايا وصل إلى 10 ملايين إنسان. مجاعة البنغال عام 1770. واحدة من أسوأ المجاعات التي وقعت عام 1770، وكان يمكن تفاديها، لكن الأطماع البشرية حالت دون ذلك. وتتلخص القصة في أن البنغال في تلك الفترة كانت خاضعة لسيطرة شركة الهند الشرقية، وذلك بتفويض من الإدارة البريطانية، وبموجب ذلك كانت تحصل على أفضل الأراضي الزراعية، إلى جانب جمع الضرائب من المزارعين وإجبارهم على ما يريدون زراعته. وبالرغم من أن الكثير من التقارير قد وصلت إلى تلك الشركة تحذرهم من موجة جفاف قاسية ستضرب البلاد، إلى جانب نقص المحاصيل بسبب استمرارها بفرض المزيد من الضرائب على المزارعين، إلا أن الشركة تجاهلت كل ذلك، مجبرة المزارعين على زراعة الآفيون لأنه كان أكثر ربحا من الأرز، متجاهلة احتياجات السكان من الغذاء. وحدث ما توقع الخبراء بالضبط، فقد تعرضت البلاد لموجة جفاف حادة، ومع النقص في المحاصيل والسياسات الاقتصادية والإدارية البريطانية اندلعت واحدة من أسوأ المجاعات في تلك المنطقة، وراح ضحيتها ما يقارب 10 ملايين إنسان. المجاعة الصينية عام 1876. مجاعة أخرى ضربت الصين سابقا في الفترة ما بين عام 1876 وعام 1878، وتسببت في وفاة ما بين 9.5 ملايين إنسان إلى 13 مليون إنسان، وكان السبب فيها هو الجفاف الذي ضرب شمال الصين، الأمر الذي أدى إلى فشل الحصاد، وما أعقب ذلك من ارتفاع سعر الأرز من 5 إلى 10 مرات كالعادة، كما يحدث في معظم الأزمات من استغلال. وإلى جانب ذلك فقد كانت البلاد تعاني من اضطرابات سياسية سيئة، ومع ضعف أسرة تشينغ الحاكمة لم تكن هناك القدرة على مواجهة الجفاف أو تخزين الحبوب. مجاعة البنغال عام 1943. مجاعة أخرى وقعت في البنغال عام 1943 بسبب الحرب العالمية الثانية، فقد علق اليابانيون التجارة بين البنغال وبورما، حيث كان البنغاليون يستوردون معظم موادهم الغذائية من بورما. إلى جانب ذلك فقد ضرب إعصار ضخم دولة البنغال، وأعقبته 3 موجات مد منفصلة دمرت ما يقرب من 300 و200 ميل مربع من الأراضي الزراعية. ومع تلك المآسي المتلاحقة قضى 7 ملايين بنغالي مصرعهم بسبب الجوع. المجاعة الكورية عام 1994. مجاعة مروعة وقعت في كوريا الشمالية في الفترة ما بين 1994 وحتى 1998، وذلك بسبب الفيضانات الغزيرة التي اجتاحت البلاد وتسببت في غمر الأراضي الزراعية، بالإضافة إلى تدمير 1.5 مليون طن من احتياطات الحبوب. لكن الأسوأ من ذلك هو تعامل الحكومة مع تلك الأزمة،
فمع المجاعة التي اجتاحت البلد، تعامل زعيم كوريا الشمالية كيم جونغ إل بمبدأ الجيش أولاً، واضعاً احتياجات الجيش فوق احتياجات الشعب الذي لا يساوي شيئاً بنظره. ولم يكتفي بذلك، فمع سياسة الانغلاق والانعزال عن العالم، لم تستورد كوريا الشمالية المواد الغذائية من البلاد الأخرى، كما أنها لم تكن قادرة على ذلك في الواقع، الأمر الذي أدى إلى وفاة ما بين 2.5 مليون إلى 3 ملايين إنسان بسبب تلك المجاعة. المجاعة الفيتنامية عام 1945 واحدة من المجاعات التي وقعت عام 1945 وتسببت بها السياسات الخاطئة، فقد كانت فيتنام تحت سيطرة اليابان وفرنسا، فإلى جانب استيلائهم على كافة الموارد لتلبية مطالب الحرب، فقد عمل اليابانيون والفرنسيون على تحويل فيتنام من بلد زراعي إلى بلد صناعي، وذلك بإشغال الشعب بصناعة المطاط في الوقت الذي كان يكافح فيه الناس للحصول على قوت يومهم. ومع الفيضانات والجفاف اللذين أصاب البلاد، تفاقمت الأزمة ليموت نحو 2 مليون إنسان جراء المجاعة. المجاعة الكبرى بإيرلندا عام 1845 كانت البطاطس هي المصدر الرئيسي للتغذية لثلث الشعب الإيرلندي، لكن فجأة أصابت آفة زراعية محاصيل البطاطس، وبسبب عدم وجود بديل للبطاطس إلى جانب الفقر الذي يعاني منه السكان، حدثت مجاعة مروعة عام 1845 راح ضحيتها 1.5 مليون إنسان. ومما زاد من تلك المأساة أن السفن البريطانية قد منعت الدول الأخرى من توصيل المساعدات الغذائية إلى إيرلندا لتجاوز تلك الأزمة. على الساحة العربية شهد عالمنا العربي أيضاً الكثير من المجاعات الرهيبة، كان أسوأها الشدة المستنصرية التي ضربت مصر في عهد الخليفة الفاطمي المستنصر، وذلك في الفترة ما بين عامي 457 للهجرة و464، وراح ضحيتها ثلث سكان مصر في ذلك الوقت. فقد تجمعت على مصر عدد من المصائب والابتلاءات كانت السبب وراء تلك المأساة، وهي الطاعون الذي كان يحصد أرواح المئات من الناس يومياً، إلى الفقر المدقع والمرض، بالإضافة إلى جفاف النيل ليعم القحط البلاد ويهلك الحرث والنسل. لكن السبب الأكبر في وصول البلد إلى ذلك المستوى المتدني هو سوء إدارة الفاطميين للبلاد وتنازعهم على السلطة بدلاً من مواجهة الأزمات التي تعصف بالبلاد. ويكفي أن تدرك حجم تلك المأساة إذا ما علمت بتدني قيمة الذهب والفضة وأي ثروة إلى جانب لقمة الخبز، وأن رغيف الخبز الواحد قد وصل إلى 15 دينار، وأن غرفة المياه الواحدة قد وصلت إلى دينار. حتى الخليفة نفسه قد أكل من طعام الصدقة، وقد أوصل الجوع الناس إلى حد أنهم أكلوا القطط والكلاب وجثث الموتى التي ملأت الشوارع دون أن تجد من يدفنها، فتحولت طعاما لهؤلاء الجوعى، وازدادت المأساة بتحول بعض الناس إلى وحوش حقيقية، فانتشرت أعمال السلب والنهب وقطع الطرق دون وجود نظام يمنع ذلك، وأكل الناس الأطفال. بل وظهرت بعض العصابات التي صنعت كلابات وخطاطيف لاختطاف المارين بالطرقات لأكلهم وبيع لحومهم. وقد استمرت تلك الغمة 7 سنوات كاملة، حتى جاء أمير الجيوش بالشام بدر الدين الجمالي الذي استعان به الخليفة لإخراج البلاد من تلك الأزمة، فقدم للبلاد المؤن والعتاد، وأعاد النظام للعاصمة بالقوة العسكرية. ومع تلك الإجراءات التي قام بها الجمالي، ومع عودة مياه النيل إلى الجريان، انتهت أخيرا السبع العجاف، وعاد الاستقرار إلى مصر أخيرا.